فقد مللت من هؤلاء البشر العظماء، وكل ما أوده اليوم هو معزوفة وورقة وقلم على جبل أو على جزيرة أختلي بها مع نفسي وأتجرد من التمثيل الذي. أهلا وسهلا ومرحبا بكم يا أصدقائي في بودكاست تهويدة. موضوعنا اليوم هو بعنوان ربان السفينة. لقد كتبت الآتي محاولا تفسير لحظات التغيير ولحظات الخوف ولحظات عدم الثقة بأن القادم سيكون أفضل، سواء من فشل إلى آخر أو من تغيير إلى آخر. وأقول إن الاقتراب من لحظات التغيير قد يخلق منا شخصا آخر يحاول أن يحمي نفسه مثل الجهاز المناعي، لكن مجرد أن يلمس ويقترب من أعظم مخاوفه يخلق لنفسه قصرا مناعيا من أي شيء. فجمال هذه الدنيا والناس بعفويتها، ومجرد أن تجبر من حولك على التغيير أو توضح ما هم عليه سيرد عليك الكون بما يعارض مسارك. فقط دعهم وشأنهم، إن كان لك نصيب سيجد طريقه إليك. في مراحل بدائية من عمرنا ننكسر وندخل في حالة اكتئاب وتسود الدنيا بحياتنا مجرد ما شخص يفارق عاطفتنا. لكن لما نؤمن بتصاريف الأقدار نعلم جيدا أن الأفضل سيأتي. فإذا شخص قال الحياة ما تناسبني، that's okay، ما تناسب الحياة، ممكن هالشيء أفضل لك. فأحد الأمثلة الأمريكية يقول in order for the good things to happen, bad things, you have to let go of bad things or some things. الأشياء اللي تبيها تجي لحياتك أفضل لازم تتخلى عن بعض الأشياء في حياتك. يعني كأنه كوب إذا أنك تبي تعبيه ما تقدر تعبيه، راح يفوض إذا ما في له مساحة، فلازم تفتح مساحة للأفضل. فقد مللت من هؤلاء البشر العظماء، وكل ما أوده اليوم هو معزوفة وورقة وقلم على جبل أو على جزيرة أختلي بها مع نفسي وأتجرد من التمثيل الذي أعيشه كل يوم، أو حتى أخلو إلى لوحاتي وألواني حينما لا يجد قلبي من يلتجئ إليه ويسمع معزوفة ألمه. فأنا والحب كما الشقيقين اللذين التقيا في بطن واحدة وفرقهما الجشع، ولا بد أن يمر على حياة الإنسان ذلك الشخص ذو معدن الذهب الذي نحسد أنفسنا على وجوده، ولكن سرعان ما يكون الأمر برمته أقرب للخيال من الحقيقة. فأحدهم قال الفراق هو الابن العاق الذي ابتلى به الإنسان. وسأصور الأمر برمته
كالتالي: حياتي مثل السفينة تجوب منذ 30 سنة تبحر، والتي أصبحت ربانها منذ سن مبكرة، وكم أرهقتني الرياح، فكلما تركتها مع الريح لتدلني على كنز أو يابسة أجدها تتحطم قبل الوصول، وفي كل مرة تتحطم يكتب لي عمر جديد في جزيرة، فأقوم بتقطيع شجرها لأصنع لنفسي سفينة وأبحر من جديد. ولكن كما حدث في السابق سينتهي بها المطاف تحت لطام الموج وشدة الريح وحدة المرجان، أو ثقب صغير أخرق يطيح بالجمل بما حمل. فلست الذي وجد مبتغاه، ولست الذي ترك الأشجار في سلام لتعيش في وطنها. شكرا جزيلا لاستماعكم. كان معكم إبراهيم الحميد. السلام عليكم.